بعده الأنادي الأخ فيزان الرجسني أن يتفضل ويلقي خطبته على قضية فلسطين. إن الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه السادة الحنفاء أهل البر والصدق والوفاء، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسار على نهجهم وقطفا. أما بعد، رئيس الحفل المحترم وضيفنا المكرم الذي لم يعرف إلا بخدماته الجليلة تجاه اللغة العربية، ونال قبولا عاما في أوساط العلمية في أرجاء البلاد وأنحائها، فرحل وسافر وأعم نفع اللغة العربية. وأساتذة المحترمين وإخوتي في الجامعة، يسعدني ويشرفني أن أتحدث أمامكم بهذه المناسبة الساغة الميمونة المباركة عن مثل قضية فلسطين في مثل هذا المكان. وقضية فلسطين هي شغلها الشاغل وحديث النواد والمحافل، وإنها لجديرة بأكثر من هذا، لأنها قضية الكرامة والشرف، قضية الإيمان والعقيدة، والفاصلة بين الموت والحياة. أيها الأحبة، إننا اعتمدنا في حل مشكلة فلسطين على العالم الإسلامي والوعي الإسلامي أكثر مما اعتمدنا على الحكومات والجيوش والأسلحة. ولو ذهبت أنقل ما قاله القادة والمفكرون وما كتبوه في هذه الناحية لملأ الأسفار، وهذا موقف يشرفنا ويبيض وجوهنا ويرفع رؤوسنا. وإن الاعتماد على الوعي العالمي لم يزل من شأن القضايا العادلة، وكان هذا الاعتماد إيمانا بالضمير الإنساني وإيمانا بالضمير الإسلامي، وكان إيمانا بأن فلسطين القبلة الأولى ومصدر الرسول صلى الله عليه وسلم، ليست لأهل فلسطين ولا للعرب فحسب، بل للمسلمين جميعا والعالم الإسلامي بأجمعه. إن العالم الإسلامي الذي يمتد من جزر المحيط إلى الهندي إلى مراكش لخليق والله، وجدير كل الجدارة بأن يرجع إليه في حل كل مشكلة من مشكلات النوع الإنساني، ورد كل عدوان عن أي أمة من الأمم، وانتصاف من كل ظالم عات عنيد، فضلا عن مشكلة واحدة كمشكلة فلسطين. فلا عجب إذا اعتمدنا على هذا العالم الإسلامي في حل هذه المشكلة. ولكن أيها الأبطال، أن أسأل، ماذا تعنون بالعالم الإسلامي؟ أتعنون به مجموعة بشرية تسكن في ساحة واسعة وتعيش كما تعيش الأمم من غير عقيدة وخلق وعمل؟ إني أجلكم وأربأ بأقولكم الناضجة عن هذا التفكير. فما صلة قضية فلسطين؟ وقضية فلسطين هي قضية تقوم على العقيدة والشعور والعاطفة الدينية لهذه القطعان البشرية التي تعيش بغير عقيدة وغاية ورسالة. أيها الأحبة، إننا إذا اعتمدنا على العالم الإسلامي فقد اعتمدنا على تلك القوة الكاملة في نفوس هذه الأمة العظيمة
التي صنعت المعجزات في الماضي وجديرة بأن تصنعها في الحاضر. هذه القوة التي لم تعرف الهذا ولم تعرف الهزيمة ولم تفهم لغة الأرقام. هذه القوة التي لا أجد لها تعبيرا في لغات البشر جمعاء أبلغ من الإيمان. أيها الأصدقاء، هل استعرضتم العالم الإسلامي الذي تعتمدون عليه في حل هذه المشكلة؟ وهل استعرضتم قوة الإيمان والوعي الإسلامي التي تعتمدون عليها في تمكن العالم الإسلامي من حل هذه المشكلة؟ وهل تعرفون ما جد فيه من حوادث وتطورات وما فعلت به العوامل القوية في الزمن الأخير؟ إني أخاف ومعذرة من هذه الصراحة ومن هذه المرارة. إنكم تتصورون عالما إسلاميا يعيش في التاريخ أكثر مما يعيش في واقع الحياة. ذلك العالم الجميل الرائع الغيور الذي لا يظلم ولا يسمح بالظلم في أي مكان. ذلك العالم الذي إذا نادت في ناحية منه عجوز ومعتصما أجاب المعتصم في ناحية أخرى لبيك يا أماه. هذا العالم الذي كان يعتبر كل فرد منه نفسه مسؤولا عن كل شبر من أشبار هذا العالم الواسع، ويرى هذا العالم الإسلامي على سعته وطنا واحدة، ويرى هذه الأمة جسدا واحدة إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. ذلك العالم الذي كان كل فرد من أفراده يهن إلى الشهادة في سبيل الله كما يهن الواحد إلى الحياة. أيها الإخوة في الله، هذا العالم لا تقع فيه كارثة ككارثة فلسطين، فإذا وقعت فإنها تعالج في أقصر وقت وأقرب مدة. فأما العالم الإسلامي اليوم فلا تؤاخذني إذا قلت إنه فقد على حين غفلة من الدعاة والمربين شيئا كثيرا من معنوياته والعناصر التي تكون شخصيته، وهي الإيمان بالغيب والاستهانة بزخارف الدنيا ومتعها والاستقامة على الحق والتفاني في سبيله والحمية الدينية. أقول أن العالم الإسلامي على ضعفه وانحرافه مستعد كل الاستعداد ليكون ذلك العالم الإسلامي السليم القوي الدانق بالحياة الذي يصح الاعتماد عليه في حل المشكلات الإنسانية كلها، فضلا عن مشكلة واحدة ولو كانت ضخمة مؤقتة كمشكلة فلسطين. أيها الإخوة في الله، إن قضية فلسطين قضية سهلة، وانتصار المسلمين مضمون إذا كانوا أحرارا في تصرفهم، مالكين لزمامهم، مدبرين لسياستهم، معامرين بأرواحهم وجنودهم، محكمين لسيفهم وسنانهم، واثقين بنصر الله، معتمدين على سواعدهم فقط، متمردين على المادة والشهوات، مصممين على الكفاح والجهاد. أيها الإخوة في الله، إن قضية فلسطين متصل بهذا العالم الإسلامي، فلنعمل على تكوين هذا العالم وبعثه من جديد على أساس من الإيمان والخلق، ولنعرف أن المفتاح الذي يفتح هذا القفل وكل قفل من أقفال هذه الأمة هو وجود الإيمان القوي والوعي الإسلامي الصحيح في الشعوب الإسلامية، وهو الضامن بالانتصار في معركة فلسطين والقافل بالانتصار معركة في كل معركة، والحافظ من كل خطر ومن كل ضيم
والسبب في كل مجد وفي كل سعادة. أيها الإخوة في الله، إن قضية فلسطين هي قضية المسلمين كلهم، عربا وعجما، سودا وبيضا، وفيها أرض الأقصى المبارك وثالث المسجدين ومسرى الثقلين، وهي أرض الأنبياء والمرسلين، وهي موطن الكثير من صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم، وهي موطن الآلاف من أعلام هذه الأمة وعلمائها. أيها الإخوة في الله، لم يزل الإرهاب الصهيوني ظلما شديدا وأحداثا دامية من قتل وخراب ودمار وبواء لا يعرف للإنسانية معنى، وبربرية لا رحمة فيها، وإن قلوبنا لتحزن وعيوننا لتدمع ونفوسنا لتزلزل زلزالا شديدا، وهذا كله بتشجيع الحكومة الأمريكية وتأييد الدول الغربية. أيها المستمعون الكرام، إلى متى هذا الطغيان والاحتلال؟ إلى متى والمسجد الأقصى أسير في أيدي شرذمة اليهود؟ ومتى تستيقظ الأمة الإسلامية من نومها العميق؟ لا تيأسوا من روح الله، إنكم سترون عزكم وشرافتكم. أخيرا أدعو الله تبارك وتعالى أن يصلح أحوال إخواننا في فلسطين وفي كل مكان. أكتفي بهذه